لعبت بي الأشواق يا أماه، وثوت بقلبي وارتدت سكناه. وغدا بنيك يا حبيبتي مغرما، والطوق يضرم في الفؤاد لظاه. ناديت يا أهل المحبة هل رأى منكم ولوع بعض ما ألقاه. وقصدت يا أماه قلبك، إنه وطني ومالي موطن إلاه. وطني الذي مهما يباعدني النوى، يبقى الملاذ وإن سكنت سواه. وطني الذي تخضر لي جناته، حتى وإن هجر المحب حماه. أمي فديتك أنت معنى كامن، لا تدرك الأوصاف لي حسناه. أمي فديتك يا معينا للهدى، منه نهلت وطاب لي مغناه. ربيتني وغرست في مبادئا، تمحو عن الليل البهيم دجاه. علمتني أن القناعة مطلب، من حازه فقد استتم غناه. ورأيت فيك الطهر ممتثلا، وقد أصبحت أنت على المدى معناه. أمي فديتك أنت بلسم الأجرح، والداء أنت طبيبه ودواه. أماه يا صرحا لكل فضيلة، أنت المنى والحب أنت مداه. فجزاك رب الناس عني منزلا، بجوار من عم الأنام هداه. وشفاعة وشربة حوضه، والخلد في عدن وطيب لقاه. وأطال عمرك بالمكارم والتقى، وحباك في الدنيا أجل عطاه. وحماك من كل المكاره يا هوى نفسي وبغية خاطري ومناه. أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك، اللهم بلغنا رضاهم إلى أم الحبيبة وكل أمهات المسلمين. كل عيد أم وأنتم طيبين.